السلام البنات، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. المهم هاد المرة جيت نوجد معكم flan ان شاء الله بالباربه. البنات عندي هنايا 3 توستين صغار كما راكم تشوفوا هنايا، وسلقتهم البنات وغادي نقشرهم ونقصهم مرصويات صغار ونرجع لكم. من بعد ما قشرتهم البنات وقصيتهم هكذايا مرصويات صغار كما راكم تشوفوا هنايا، غادي نضيفو في الطحانه. عندي هنايا البنات تقريبا يطرو ديال الحليب، حيدت به كاس. عندي هنايا البنات 3 المعالق كبار ديال سنيده. سنيده كتبقى على حسب الذوق البنات. وغادي نطحن كلشي في الطحانه ونرجع لكم. من بعد ما طحنتوه البنات غادي نصفيه كما راكم تشوفوا. غادي نضيف عليها البنات flan، هادشي اللي متوفر عندي البنات. تقدروا ديروا flan ديال ال fraise. غادي نضيف flan البنات 2 ساشيات، غادي نحركهم مزيان مع بعضياتهم، نحركهم مزيان البنات. وغادي نديرهم فوق البوطه البنات، غير تغلي غليه وحده ونطفي عليها ونرجع لكم. المهم البنات من بعد ما غليتو كما راكم تشوفوا، غادي نكبوه هنايا في هذا الكاس باش يسهل عليا المأموريه من نكب في الكيسان. غادي نكبوه ونرجع لكم. يعني كبيتو البنات هنايا في الكاس، وغادي نفرغ هنا في الكيسان. راني كبيتهم البنات في الكيسان كما راكم تشوفوا كاملين. غادي نديرهم البنات في الثلاجة يشدوا رصانهم ونشوفوا الشكل النهائي البنات، وبقاو معايا. وهاد التحلية ديالنا بردت البنات كما راكم تشوفوا. حتى فطرت البنات وجمعت الماعن وصليت صلاة التراويح، وعاد جيت كملت معكم الفيديو هنايا. من بعد ما برد الفلو ديال البنات كما راكم تشوفوا هنايا، وجا تبارك الله البنات ما شاء الله، بسم الله، زوينة البنات، جا تبارك الله ما شاء الله، المذاق رائع البنات، وصحي ومفيد البنات كما راكم. الباربه جا تبارك الله ما شاء الله. ونتمنى هذا الفيديو الى الاعجاب ديالكم البنات، وما تنساوناش ب les likes، المشاهدة من الاول حتى الاخير فضلا وليس امرا. جا زوين البنات، جا زوين تبارك الله ما شاء الله، مذاق رائع، صحي ومفيد البنات تبارك الله ما شاء الله. تشوفوا البنات جا زوين تبارك الله. الواحد يبدل البنات مرة مرة، مرة يدير بالباربه ومرة بالجزر ومرة كل مرة وكيفاش. ونتمنى هذا الفيديو الى الاعجاب ديالكم البنات، ويكون خفيف وظريف على قلوبكم، وما تنساوناش ب les likes، المشاهدة من الاول حتى الاخير فضلا وليس امرا. وما تنساوناش بال like البنات، ال like كتنساو ال like، ما عرفناش واش كتنساو ولا ما تبغيوش تحطوه. المشاهدة كتشاهدوا البنات، ولكن ال like ما كتحطوش، ما عرفناش علاش. المهم ما علينا، نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وتهلاو في راسكم البنات، وتبقاو على خير، ومع السلامة وليلة سعيدة.